يا رب، إن في صوتي دعاء، وفي قلبي أمنية، وفي كياني ثقة بك، وفي شعوري راحة نفس، لأنني على يقين بمقدرتك وعطفك، بأنك ستأخذني لحياة أفضل. ولن أقول علمتني الحياة، فمنك قوتي وتفاؤلي واجتهادي، ومنك الطريق وإليك الطريق. السلام البنات، كي دايرين؟ كنتمنى نلقاكم كلكم بخير وعلى خير. مهم اليوم فيديو جديد على القناه. ان شاء الله غادي نشارك معكم غير بحال اليوميات هكا. كذلك غادي نبارطاجي معكم هكا المساعدات اللي كيعطيونا هنا في فرنسا بالنسبه للمراه الحامل قبل وبعد الولاده، لان بزاف ديال البنات راسلوني في الخاص وكان خصني نجاوبهم داكشي اللي دزت منه انا وكيفاش كديروا الدوموند وهذا. دونك غادي نحاول نشرح لكم بسرعه وصافي. غادي نشارك معكم واحد لا بوكس اللي هي لا بوكس بليسيم. الاسم ديالها الاول كان بيرش بوكس، غتكونوا عاقلين عليها، دائما كنبارطاجيها معكم. كان فيها ان بون بلون بمناسبه الدخول المدرسي، كيكونوا فيها دي برودوي ديال ماك كل عام كيديروها. دونك غادي نشارك معكم المحتوى ديالها باش هكا الا بغيتوا تقدروا تكومونديوها. وصافي هادشي اللي كاين. وما تنساوش قبل ما تبداو لا فيديو ديروا لايك وخليوا لي تعليق باش تشجعوني، وعلى بركه الله. وصلتني لا بوكس ديال بليسيم. بليسيم البنات هي بيرش بوكس سابقا، غير بدلوا ليها السميه. دونك هذه شحال ما شاركتها معكم، هذه ديال الدخول المدرسي. الا عقلتوا دائما كنشاركها معكم حيت كيكون فيها ان برودوي ديال لا مارك ماك. كيكون فيها ان روج اليف، مي هاد المره داروا ان روج اليف، داروا ان فاغ بوبيير، ويمكن شي حاجه اخرى مابقيتش عاقله. المهم غادي نشاركها معكم. اللي ما عجبنيش فيها دابيتود لي بوكس بوتي كيكونوا في دي بواط، سورتو ديال بيرش بوكس او لا بليسيم، مي هاد المره وصلتني غير في انفلوب. هذا واحد الكتاب كانت عطاتو لي ساج فام، كل مره ملي كنمشي كتعطينا هكا كتوبه نقراوهم، ماشي كتوبه، سي دي إيلوستراسيون، يعني غير دي بون ديسيني هكا على لا غروسيس. كتلقاو فيهم هكا دي اسئله على اجوبه على اسئله يكونوا عندكم في خاطركم، اولا داكشي كيفاش كدوز لا غروسيس، لا في د مامون كي شانج. المهم بحال هاد لي ليف عجبوني البنات. هذا ثالث واحد غادي زعما نقراه دغيا دغيا، ماشي زعما كتقراو غير دي بون ديسيني. الاخرين كانوا كبارين ساليتهم وديت ورجعتهم ليها، واليوم ان شاء الله غادي نرجع ليها. هذا قريته اليوم. فرانشمون البنات توب دو توب. ما تيزيتيوش انكم تطلبوا لا ساج فام اللي عندها هكا دي ليفر اولا دي تروك بحال هكا اللي يقدروا يفيدوكم. مهم لا بيرش بوكس اولا البليسيم هي هذه. فيها هاد لو ساك. اول حاجه فيها هاد لو ساك هكا ديال الثوب، فيه هاد لي في الزرق بحال الجين هكا. ساك كبير، هذا غينفعني ندير فيه المهم نمشيو لي كورس اولا ندير فيها لي تروك ديال البيبي اولا. دونك كان فيها هاد الصويك هذا. هوبلا، فيها هاد لا كريم ديال اليدين من لا مارك فوالا. ما عمرني جربت البرودويات ديالهم، 97% دوريجين ناتوريل. لا بوكس كدير 13 اورو البنات. فيها هاد لو شامبوان ديجا شاركتو معكم، درتو في لا فاليز دو ماتيرنيتي، في لا فاليز ديالي انا. هذا ديال جون فريدا سبيسيال بوغل شامبوان سون طونسيون اكتيف اي سون سولفات. هاد الكام تنجربها كتعجبني انا، شعري كتخلي لي بوكل زويونين. خصني نعاود نشري هاد لاكام، سورتو واحد السبراي عندهم كيعجبني. فيها كوا دوطر، فيها هاد البرودوي هذا ديال لا مارك كيلز. لا مارك كيلز معروفه والبرودويات ديالها زويونين. هذه كريم تحت العينين، غير صغيور ولكن تبارك الله شحال فيه. 7 ml. شوف كيفاش داير. غادي نجربو ان شاء الله. انا حاليا دابا ما كنديرش تحت العينيه، كنخاف. كنت كنستعمل ديال بيكسي، حبستو حتى لورا لاكوشمون ان شاء الله. كاينه هاد لو سيروم هذا من لا مارك بولير. لا مارك بولير كتعجبني، وكيديروا بزاف ديال لي برودوي ديالهم في لا بليسيم اولا في لا بيرش بوكس. بولار اكلا بوريال. هذا سي ان سيروم انتي امبيرفيكسيون، البنات اللي عندهم لي زامبيرفيكسيون. هاد القريعه هادي شحال فيها؟ مدينه 98% دوريجين ناتوريل، سكي بيان. و ما عرفتش تكون فيها شي 10 ml.
والله ما بان لي هذاك الشيء مع ترونسبارون، ما باينش. المهم قرعه صغيره البنات بحال القرعه ديال التقطيره. و لو فامو روج ا ليفر ديال ماك. من قبل كاينه واحد ليشانتيون دو بارفان لوا ديال ماري لوبيز، خباركم باقا ما شميتوش. هوب لا صافا. جو كوني با هاد لا مارك هادي مي صافا. دونك كاينه الروج ا ليفر ديال ماك البنات. انا ما اختاريتش لانني ما كنتش شفت الميل، مي هاد اللون كنظن ما عنديش. كيندا سيكسي هاد لا ريفيرونس هادي. المفضل عندي هو لو مير كيجي ناتوريل في الفم. وهادو سو دي روج ا ليفر مات. انا راه عندي شي 6 يمكن. هذا هو اللوين ديالو البنات، زوين كيعجبوني بحال هاد الالوان كيجيو ناتوريل في الفم وما كيجيوش معيقين. بلاتي الزوم مالو ما كيجيوش معيقين. و الا بغيتو تاخذوا شي حاجه دو كاليتي او ميم طون كيعجبوكم لي روج ا ليفر سورتو لي مات، انا عندي بزاف منهم، يعني عندي با مال في هاد اللوينات هادو. ما كيحشموش ما كيكوليوش وكيجيو زوينين في الفم وفريمون تيخليو الفم مرطيطب. يعني ضروري واخا يكون عندكم غير شي وحيد. دونك هنا راه دايرينو غراتوي لحقاش لا بوكس كامله كدير 13 اورو، هو بوحديتو تيدير 23 يمكن. و بور لا رونطري بحال كل عام كيعطيوكم اون كارت ديال ماك فيها 15 اورو فالاب دو 1 سبتمبر و 17 اكتوبر. ما عرفتش غنستعملها، مي خصني نستعملها قبل 17 اكتوبر نشري بها شي حاجه ونقصوا ليا 15 اورو. خصني ندير ان اشا ديال 40 اورو ونقصوا ليا 15 اورو. دونك فوالا هادي غير تيقول لك شنو كاينه في لا بوكس. وهاد الكتيب هذا كل برودوي اللي كاين هنايا لاش كيصلح كما دائما. هذا سي ان ايشانتيون اللي وصلني من عند غيرلان، كيوصلوني دي بارفان تو. هذا لا مارك غيرلان وصلني هذا شي 2 سيمين ولا اكثر. باري ابي رويال فيه هنايا ايشانتيون ديال السيروم جو بونس، لا زيت ويل اون نو جونيس ليس اي إليمين لا بو. هكا غير ايشانتيون البنات صغيور. فيه شي 5 ml juste pour tester, c'est très suffisant. هكا واش كيبان لكم صغيره القرعه. Le deuxième produit, double repère sérum, fermeté plus éclat. Donc هاد السيروم هذا je pense ce sont des sachets. هانتوما البنات سي جوست ان ايشانتيون تبارك الله غامر. هانتوما 1 2 هكا دي دوزيت اون ايشانتيون. كاينه 8 غادي نجربهم ان شاء الله. دونك هذا قلت لكم ديال غيرلان باري ابي رويال دوبل اكسبرتيز فيرموتي بلوس اكلا. دونك غادي نجربو ونقول لكم واش زوين ولا لا. صافي هادشي اللي وصلني مؤخرا. دابا لقيتوني غادي نمشي نتغدى. كنحاول انني نبقى اكتيف في اليوتيوب باش ما نغبرش عليكم بزاف. سورتو راني قربت. البنات اللي كيسولوني راه شهري هذا قربت، يعني راني واجده شويه شويه وصافي. اونتر بارونتيز راكم عارفين اول مره ضروري كتكونوا في واحد ليطا ماشي ديال الخوف من الارتباك وما كتكونوش عارفين كومون سا با سباسي. دونك كما قلت لكم كنحاول انني نبقى اكتيف. غادي نتغدى. امير هو اللي طيب الغدا، دار غير دي طافي كوا دي رافيولي، لي رافيولي بالفرماج. كيسخن الماء غادي يسلقهم وصافي نزيدو عليهم شويه الفرماج وصافي. هذا هو الغدا ديال اليوم البنات. امير هو اللي غادي يوجدو. ها هو دار الماء. انا غسلت الماعن البارح مي ما قديتش مزيان الكوزينه. غادي نمسح دوك الماعن اللي غسلت. C'est quoi? Nutri-Scorbé. Bon. Ah bon, il faut le préciser. Pourquoi ça change quelque chose? Bon, نشوف الطيب ديالو كيفاش غيخرج. كيعيط لي كل مره تقول غيوجد الرفيسه. C'est dur pour un homme de faire à manger. Hein. Franchement, je te connais.
Ça tombe pas au fond, normalement ça tombe au fond. T'es grave. Ouais, c'est bien de cuisiner de temps en temps, de faire le ménage de Tous les jours. tous les jours. هاد الايامات الصراحه حقرت عليه حقره الكبرى. هي من الشهر الثالث بديت كنعيا صافي. كيدير مره هكا كيدوز لاسبيراتور كيجفف في الكوزينه. صراحه معاوني صراحه تقال. ينيطوي معايا لي طواليت يدير البرودوي. المهم شحال حاجه ما كانش كيديرها ولا كيديرها بالسيف عليه دابا. J-24. جي موا 24 قال لكم بقات 24 يوم على النهار ديال الترم. Et d'abord, je suis de plus en plus fatiguée, essoufflée. Et du coup, مسكين كنحقر عليه يدير كلشي. C'est toi qui fais tout maintenant. Donc à manger, j'espère que ça sera bon. Faut que ça monte ou ça descend au fond. C'est normal, c'est des pâtes. Normalement ça va pas au fond. C'est comme les knèpes, non? Ça doit aller au fond Non, avant. ils disent qu'il faut mettre le feu doux, puis mélanger de temps en temps jusqu'à que ça cuit, quoi. Ça gonfle un peu. Goûter et déguster. Ah bon? À peu près, à peu près. Oh, c'est facile alors. العنب شحال زوين. تو هاد الايامات البنات ما كاين سحق كول. هاد الديسير درتو بالكاطو كان بقى ليا خليته في الثلاجه ديال الشوكولا ودرت معاه لا كريم باتيسير على فاني وصافي هكا باش ما يضيعش داك الكاطو اللي بقى. بقاش حنا دابا غير جوج كندير الكاطو شي مره كيكون كبير ما كنقدروش نكملوه. في حطهم هكا في الطبيسيل. انا غادي نزيد صوص طوماط ويمكن غادي نزيد الفرomاج رابي وصافي. هاد الديسير اللي قلت لكم درتو بالبقايا ديال الكيك والعنيبات. هذا هو الغدا ديالنا. اي ابري غادي نخرجوا بنات. المهم الوقيته ديال الرونديفو ديالي امير باش يجيب الطوموبيل من الكراج باش ما نطلعش هذيك الطلعه كامله حتى للكراج. غادي يجيبوه هنا قدام الدار غادي نسينو حدا لا غيد بوس. سي بلو براتيك. كتبان لكم كرشي مبقيتش نقدر نزيد. اليوم غادي نخدموا البالون. غنخدموا فوق البالون دونك كان خصني نلبس شي حاجه مريحه. لبست غير ليغينغ لي باسكيت خفافين و هكا تيشيرت هكا انا درتو بالكمام حيت جاني شويه البرد. الاستيك باش نخدم في خاطري. غنتسنى امير دابا. وهنايا لغد ليه الا بقيت عاقله تشهيت اللوبيا هكا وشويه ديال الحوت البنات. هاد اللوبيا كوكو اريكو. كلشي كيعرف يدير اللوبيا. هذه طريقه مبسطه ما فيها لا لحم لا حتى شي حاجه. انا الصراحه كنفضلها باللحم. هنا غير بمطيشه وثومه غتشوفوا الطريقه. المهم هنايا بالنسبه للبنات اللي سولوني على المساعدات ديال لاكاف منين كتحملي ومورا الولاده ان شاء الله خاصكم تعرفوا هنا في فرنسا لاكاف اون فوا كتحملي عندك 14 سيمانه 14 سيمين باش ديكلاغي لا غروسيس. كتمشي لعند الطبيب كيدير لك فيزيت عاديه اولا لا ساج فام اولا البي ام اي. ملي كتمشي عندهم هما كيديروا لك الديكلاراسيون. هذه شحال كانوا كيعطيوك ورقه كتديها انت لاكاف وكديري لا ديكلاراسيون كوم كوا راكي حامله و تو اتون ان بيبي. دابا ولاو كيديروها سيستيماتيكمون. انا كنت متبعه اون بريفي دونك انا هي اللي تكلفات ليا ودارت ليا الديكلاراسيون دو غروسيس بان كانت عندي شحال من سيمانه وداكشي. ضروري ديروها الا كنتو بغيتو تاخذوا لا بريم دو نيسونس. لا بريم دو نيسونس كتحددها لاكاف بين 700 اورو يكلك حتى 945 على حساب لي ريسورس. وخاص داك الكوتيان فاميليال ديالكم في لاكاف ما يديباسيش واحد لا سوم. يعني خاص يكون عندكم المدخول. الناس اللي عندهم المدخول بالعربيه الناس اللي عندهم المدخول كتير ما كيستافدوش منها اولا كتجيهم ناقصه. ملي كان عندكم المدخول يعني عادي هو هذاك ما كتفوتوش داك لو كوتيان فاميليال اولا داك المدخول ديال لاكاف فكتجيكم 945 اورو لا بقيت عاقله بالضبط. وفوقاش كتاخذوها البنات كتدوزها لكم لاكاف الكونت ديالكم المولف كيجي فيه اللي كتجيكم فيه الفلوس ديال لاكاف سواء انت اولا راجلك اولا عندكم كونت واحد بجوج كتجيكم الاخر ديال السيزيام موا. انا ملي ساليت الشهر السادس ودخلت في السابع في السيمانه الاولى دوزوها لينا. هذه شحال كانت كيدوزوها حتى كيتزاد البيبي
مي رجعوا تاني داروها في 6 شهور وعاودوا رجعوها تاني حتى الزياده ديال البيبي. ودابا اوفيسيالمون راها من الشهر السادس، يعني غير غتكملي الشهر السادس ان شاء الله غادي يدوزك الكونت ديالك. هاد الفلوس ديالاش هاد البنات؟ هاد الفلوس كيعاونوا بها الكوبل باش يوجد لا شومبر ديال البيبي، يعني تشري له لو لي، تشري له حويجات، داكشي اللي كتشوفيه نتيا ضروري كتحاولي انك تقسمي ديك الفلوس تشري بها كلشي اللي غيخصك، التجهيزات باش تستقبلي المولود ديالك. للاسف كاينه بعض الناس اللي كيستافدوا من ديك الفلوس كيدخروها ولا كيمشي يشروها بحاجه اخرى، اولا الراجل كياخذها بلا ما يسيق الخبر لمراته. هاد الحالات راه كنعرفوهم بزاف في اوروبا، وشحال من وحده كنشوف في لي جروب والبنات وداكشي كيقولوا لي ديك الفلوس ما شفناهاش، ما عمرنا عرفناها راها كاينه. مي راها كاينه هاد لا بريم هادي وكتعطى لكل بيبي، يعني اللي عندكم توأم راه غتاخدوا الدوبل. هادشي اللي كيعطيو قبل الولاده، زائد لي سوان راكم عارفين هنا كيكونوا بري اون شارج بار لا سيكوريتي سوسيال. لي زيكوغرافي، اي حاجه عندها علاقه مع الحمل ما كتخلصوهاش اولا كتكون غومبورسي على حساب كل واحد والسيتوياسيون ديالو. حاجه اخرى، منين كتولدوا ان شاء الله خاصكم ديكلاريو لا نيسونس ديال البيبي، فتما كتبقى يجيكم واحد الباخي، جو بونس مثال باجي ولا الباخي فيها 171 اورو اللي الطفل كتجيكم كل شهر حتى يدير 3 سنين. Donc سميتها باج لا بريستاسيون داكوي دو جون انفون. وهاد لا بريم هادي كتعطى لكم ابارتير دو دوزيام موا د لا نيسونس ديال البيبي، يعني شهرين من مور الولاده ديال البيبي كتبداو تاخدوها كل شهر. 171 اورو كنظن بالضبط، وحتى هي كتفيرسا للكوبل باش يعاونوا بها على المصاريف ديال البيبي، لي كوش، اي حاجه احتاجها. كنتمنى الفيديو ديال اليوم تفيدكم، والى الفيديو القادم ان شاء الله.